السلام عليكم في live جديد فحال ديما، معكم مريم من مجوهرات فاتين. المحل ديالنا كاين في مدينة 16 وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور. فين ما كنتي في المغرب كتواصلك la commande ديالك، ما عليك الا تواصلي معنا وحنا كنتكلفوا بالباقي. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 80 00 49 77، كتخلي لنا message في واتساب اولا في الميسنجر ديال هاد la page اللي انا دايرة منها live، اولا في الانستغرام ديالنا. فين ما ارتحيتوا مرحبا بكم والف الف مرحبا من طنجه حتى للقويره. واهم حاجة البنات بغيت نقول لكم بارطاجيو ليا live، ما تبخلوش عليا من ال partage باش هكا ما يطيحش ليا ال live البنات وكلشي يستافد. ونبداو البنات اول حاجة بهاد السنيسله اللي انا لابسه لكم، هذه سنيسله ديال الخريسات. كيف كتعرفوا علينا ديما الخريسات البنات، شي حاجة اللي غزاله وواعره البنات. هاد السنيسله شي حاجة فنيونه وديال ديما، والثمن ديالها غير 1100 درهم، شي حاجة اللي غزاله وزوينه وعاطيه الليل. ولابسه لكم هاد ال choker هذا اللي كيجي لاصق على العنق البنات. شوفوا لي اللبسه ديالو شحال كتجي غزاله زوينة رائعة البنات. شوفوا ليا شحال فنه وعاطي العين. الثمن ديالو 1200 درهم، 1200 درهم. ولابسه لكم هاد الحلقات الوالين الغزالين، شي حاجة فنه. شوفوا لي اللبسه ديالهم شحال كتبان زوينة غزالين البنات. شوفوا حنا اي حاجة هابطة عندها هكا سنيسله هابطة وداك الشيء هكا الشلاشين والدنادين، حنا تنعشقوها وتنعجبوها. وصراحة حنا البنات كيعجبنا هذا الشيء اللي كيكون باين. بالنسبة لهذه الثمن ديالهم 1300 درهم. حلقات شي حاجة اللي غزاله، الثمن ديالهم 1300 درهم، وكتكوني لابسه حلقات زوينين وعاطي العين وشي حاجة غزاله وكتزيدك واحد الزين، كتزيدك واحد الزين. بنات ما تتبخلوش عليا البنات من ال partage باش هكا ال live ما يتقطعش ليا. اونغيتا السلام عليكم اختي. وعليكم السلام حبيبتي، مرحبا بك ومرحبا بكاع البنات اللي داخلين وبكاع الناس اللي داخلين live. بغيت تعليقه خديجة، ايش من تعليقه بالضبط بغيتي؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. شكرا لك حبيبتي اونغيتا سعيدة، شكرا لك على القليب. البنات بارطاجيو ليا ال live باش ال live ما يتقطعش ليا وما تبخلوش عليا من ال partage البنات، ما تسقرموش عليا البنات. ال partage ال partage ال partage. نكمل لكم البنات بالنسبة لل sautoir اللي انا لابسه. شوفوا البنات باش نتفاهم معكم على واحد الحاجة، اي حاجة عجباتكم غديروا ليها screen وغدوزي عندنا الواتساب ديالنا، كدوزي عندنا الواتساب وحنا كنتكلفوا بالباقي. يا كدوزي عندنا الواتساب، يا كدوزي عندنا الميسنجر، يا كدوزي عندنا الانستغرام. فين ما ارتحيتي مرحبا بك. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 80 00 49 77، الميسنجر ديالنا bijouterie فاتين، الانستغرام ديالنا bijouterie فاتين. يعني فين ما ارتحيتو مرحبا بكم البنات والف الف مرحبا. نكمل لكم لابسه لكم ال sautoir اللي كيجي غزال رائع. شوفوا لي اللبسه ديالو شحال غزاله، شي حاجة اللي زوينة وعاطيه العين البنات. شوفوا غزال هاد ال sautoir واعر بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هكا يلبسوا شي سنيسله طويلة، شي حاجة اللي زوينة وعاطيه العين. الثمن ديالو 4800 درهم، 4800 درهم. ام علي داني شكرا لك على القلوبه حبيبتي. اختي عافاك عندي 6000 درهم شنو ممكن ناخذ بها؟ 6000 درهم شنو ممكن تاخدي بها؟ شوفي كاينين ensembleات، بغيتي شي حاجة هكا ensemble ديال ديما، بغيتي كاين ما تاخدي ب 6000 درهم. انت شوفي دوزي للواتساب وقولي للبنت عندي 6000 درهم اشنو نقدر ناخذ بها، وديك الساعة هي غتصيفط لك les articles اللي تقدري تاخدي ب 6000 درهم. اميمة مالك؟ المهم البنات نكمل لكم. بالنسبة لهاد ال sautoir اللي انا لابسه الثمن ديالو 4800 درهم، شي حاجة اللي غزاله واعر. ورينا تعليقات صغار. صراحة انا ما موجداش تعليقات صغار، ولكن كاينه عندي تعليقه ديال الكلاش هي اللي المهم صغيرة شوية. تقدري دوزي الواتساب تقولي للبنت بغيت تعليقات صغار، غتصيفط لك كاع les modèles اللي عندنا، حيت كاين بزاف ديال les modèles. ديك الساعة وانتي واختاري شنو بغيتي. انا كنحاول نجيب لكم شوية شوية من الحاجة باش نوريكم بزاف في نفس الوقت، نوريكم بزاف ولكن غير شوية شوية من الحاجة. نكمل لكم البنات. ولابسه لكم البنات في ايدي واحد ال mariage واعر، بلاتي نحيد هذا باش يبان واعر البنات. mariage واعر البنات، شوف غزال زوين عاطي العين، simple، وعنده هاد الحجرة هادي كتجي هكا ovale، شي حاجة اللي غزاله واعر زوين واعر البنات. حمقني هاد ال mariage، شي حاجة ديال ديما هذا، ولكن راه واعر يستاهل. اختي بغيت gourmette ديال الخريشات غليظة. ملاك ادم كاينه، ما طلبشي غير الموجود. شوفوا هذا mariage واعر simple غزال، الثمن ديالو 2400 درهم. هذا الثمن ديالو غير 2400 درهم، شي حاجة اللي غزاله وزوين وعاطي العين. وكاين هذا اللي كنت لابسه حداه، هذا راكم عارفين والبنات، هذا déjà حنا دايرين له برومو. بالنسبة لهذا كيجي هكا design زوين وغزال، الثمن ديالو. مساء النور الغزالة، كيف بقيتي؟ شوية اليوم خديجة كنوز. الحالة توريك. شكرا لك حبيبتي والله، الله يكثر خيرك. بالنسبة لهذا البنات، هاد ال design هذا الثمن ديالو 2200 درهم، واعر زوين. ولابسه لكم هنا كريميطاج، بغيت نلبسهم لكم بالعاني بجوج في بلاصة وحده. شوفوا غزالين، شي حاجة اللي كتجي simple، اللي ما كيبغيو لا خريشات لا والو، شي حاجة كتجي simple غزاله زوينة عاطيه العين. الثمن ديالهم 2200 درهم الوحدة، ما شاء الله. بلاتي مشى لي واحد التعليق، ما شاء الله عليك اليوم راكي منورة. شكرا لك خديجة كونوس حبيبتي، لا يخطيك. اختي الثمن الذهب اليوم، انا غادا نسول البنت ونقول لك. مسيره موفقة ان شاء الله، تحية من برشيد. بيت شي خواتم للاستعمال اليومي، ثمن يكون مناسب ولكن صحاح. شوفي حبيبتي، اي حاجة واخا يكون ثمن قليل ولا كثير، اي خاتم كيف ما بغى يكون، اي bracelet، اي سلسلة، كلشي كيبغي المحافظة. راه ما تنسايش راه كيبقى ذهب، ذهب راه ذهب، وقد ما قصاح وقد ما كان غالي توركي تهرس. راه شوفي اي حاجة كتعجبك حافظي عليها من الاخر، اي حاجة كتعجبك حافظي عليها، سوا خاتم صحيح، سوا قليل ثمنه، سوا كثير، خاصك تحافظي. ضروري المحافظة البنات. البنات ديما كنقول لكم ضروري المحافظة. خديت شي article كيعجبني نتهلا فيه، بحال دابا انا فين هو هذا خاتم ديالي، انا هذا خاتم ديالي، شوفوا الا شفتوه ماشي غليظ ماشي عادي عادي، ولكن انا محافظة عليه حيت كيعجبني. شي عامين وانا كنلبس هذا الخاتم والله العظيم واعر كيعجبني، عزيز عليا، انا مهليه فيه حيت عزيز عليا. وهذه سلسلتي، هذه سلسلتي انا، شوفوا لي السنيسله ديالها فرصة، بحال كاع السناسل اللي كنخدموا لكم وكاع السناسل اللي كنصيفط لكم كيكونوا بهاد السلسلة هذه. هاي كتجي وحده كتقول لك لا حكا السلسلة رقيقه تقطعت ليا كذا، لا راه خاصك تهلاي فيها، راه خاصك تهلاي فيها، راه عزيزه عليك تهلاي فيها. هذه سلسلتي انا عام وانا لابساها، من عامين وانا لابسه هاد السلسلة هذه، عام من شهر 3 ديال داك العام وشهر 3 الاخر هو دابا عام وانا لابساها، ما كنحيدهاش من عنقي والله ما كنحيدها. واعرة هاد السلسلة، كنمشي بها للحمام كنعس بها وكلشي ما كنحيدهاش، عمرها طرات فيها شي حاجة الحمد لله، حيت عزيزه عليا ومهليه فيها. وسلسلتي اللي قبل منها ديال الخريشات من 2020 وانا لابساها حتى 2024، حيدتها ولبست هادي. هاي اقسم بالله البنات ما كنكذب عليكم، هذه سلسلتي وهذا خاتمي حيت عزاز عليا مهليه فيهم ما كيطرا فيهم والو. اما كنتي ما كتهليش فين كاينه انتي خديجة حبيبتي؟ حنا كاينين في مدينة سطاش وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور، فين ما كنتي في المغرب كتواصلك la commande ديالك، ما عليك غير تواصلي معنا وحنا غنتكلفوا بالباقي. المهم راكي عارفاني اليوم فين كاينه بحال ديما. المهم هو نلقى عليك تحية، وفي العشية عاد كنبرك نتفرج على خاطري. خديجة كونوس بصحتك يا حبيبتي، sport وتهلاي لينا في حافظي على الرشاقه ديالك، ماشي مشكل حتى العشية وعاودي ال live. عافاك الرادكوت اليد قل من 10 غرام حبيبتي، انا موجده الرادكو ديال العنق، ديال العنق ماشي ديال اليد، ولكن الا بغيتي ديال اليد غدوزي للواتساب غتقولي للبنت ال grammage دي انت باغا وهي غتصيفط لك. البنات صافي خليوني نكمل لكم. المهم هنا لابسه لكم كريميطاج كيجيو simple غزالين واعرين، الثمن ديالهم 2200 درهم، 2200 درهم الوحدة. وهنا لابسه لكم البنات كريميطه ديال ال clou، ولابسه لكم معها حتى la bague ديال ال clou. بالنسبة لل gourmette كتجي هكا بال Chopard، كتسدي في العوينة اللي بغيتي على حساب اليديده ديالك فين ما كنتي. انا ديما تنجي نتقدى الذهب من 16. خديجة بحال والو غتكوني كتجي عندنا، ولكن ما عارفاش بلي حنا هما هادو هما les lives. شوفي المحل ديالنا كاين في مدينة 16 بالضبط، كاينين في قصاريه ديال الدريجات en face درب عمر في شارع جيش الملكي. بالنسبة لهاد ال gourmette البنات ديال ال clou الثمن ديالها 2600 درهم، 2600 درهم. الخاتم ديالها الثمن ديالو 1300 درهم. وهنا لابسه لكم bague ديال الكلاش مع cordon main ديال الكلاش، كيجيو واعرين هاد ال cordon main، راه فيه الاحمر وفيه الكحل. بالنسبة لل cordon main الثمن ديالو 850 درهم، و la bague الثمن ديالو 800 درهم. كيجيو واعرين مع بعضياتهم، شي حاجة اللي زوينة وغزاله وديال ديما. وغنكمل لكم البنات منين غنبدا كنسالي لكم هادشي اللي لابسه وكنتلف، كنعرفش اشنو غنوريكم من بعد. كنثق فيه، ما عنديش مشكل. بالنسبة للبنت اللي كتسول على gourmette خريشات غليظة، كاينه هادي، شوفي هادي ديال les marques غزاله، ال Chopard ديالها غليظة والصح والعمل البنات. شوفوا لي غزاله واعرة. عندك شي حاجة شانيل؟ خديجة دوزي الواتساب، حاليا ما عنديش، ولكن غير دوزي الواتساب تقدر تصيفط لك موديلات اخرين يعجبوك. سناء، سناء جوجو، شكرا لك حبيبتي على القلوبه. واش ما بقات سلسلة الفروج طويلة؟ مريم حبيبتي حاليا ما كايناش. عافاك كريميطات تقال من غير الخريشات. خديجة كنوز، انا كاين عندي غير هادي ديال الخريشات، وكاينين عندي هادو اللي حتى هما زوينين simple غزالين، هادو الثمن ديالهم 2200 درهم. بالنسبة لهادي، السلام عليكم mariage البنات، انا غنجاوبكم. هادي الثمن ديالها 4300 درهم اللي هي 46000 ريال. كتجي واعرة في اللبسه وعاطيه العين، هادي غزاله عاطيه العين، gourmette اللي هكا غليظة، شي حاجة غليظه، ال Chopard الغليظة هادي. بالنسبة للمارياجات اللي انا لابسه، كاين هذا الثمن ديالو 2400 درهم وهذا 2200 درهم. بما انني في المارياجات غنكمل لكم المارياجات اللي عندي لكم الجديد البنات. غتزوجوا تزوجوا البنات، موجودين المارياجات. غنبدا لكم هاد ال beau gosse، شوفوا هذا mariage واعر، حتى هو الحجرة ديالو ovale غزال واعر البنات. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي البنات. الواتساب ديالنا 06 80 00 49 77. محل ديالنا كاين في مدينة 16 وكنديروا التوصيل في المغرب كامل في فابور. بالنسبة للمحل ديالنا كاين بالضبط في القيصريه ديال دريجات، في شارع جيش الملكي، en face لدرب عمر بالضبط بالضبط، كيشوف في حمام الكابران. البنات شوفوا هذا mariage واعر غزال زوين، شي حاجة اللي هماويه، كتحسي براسك مزوجه، كتحسي براسك مزوجه زعما راه مهلا يفك. شوفوا واعر، الثمن ديالو 3800 درهم اللي هي 76000 ريال. شي حاجة اللي غزاله وزوين وعاطيه العين، فن واعر. ديروا screen، اي حاجة عجباتكم ديروا screen ودوزوا عندنا الواتساب ديالنا. شكرا لك حبيبي. بالنسبة لها اي حاجة عجباتكم غديروا screen وغدوزوا عندنا الواتساب ديالنا، وحنا كنتكلفوا بالباقي، نتوما غير دوزوا عندنا الواتساب. هذا الثمن ديالو 76000 ريال اللي هي 3800 درهم. وغادي نوري لكم عاوتاني mariage واحد اخر البنات. تهلايت فيكم بالمارياجات. عافاك اختي وريني داك ال mariage اللي كنتي لابسه مزيان عجبني. حبيبه بلاتي بلاتي خليك معايا، هانتي هذا ياك هذا، وكنت لابسه هذا، وكنت لابسه هذا، ما عرفتش بالضبط اين واحد كتهضري ليه. تقدري ديري screen ودوزي الواتساب، ما عرفتش اين واحد. المهم هذا الثمن ديالو 3800 درهم، 3800 درهم، وهذا الثمن ديالو 2400 درهم اللي هي 48000 ريال. وهذا الثمن ديالو اصلا راه برومو 2200 درهم اللي هي 44000 ريال. ما عرفتش اين واحد بالضبط كتهضري ليه، انت ديري screen ودوزي عندنا الواتساب ديالنا وما يكون غير خاطرك. ومرحبا بكم البنات كاملين من طنجه حتى للقويره. هادو هما حاليا، هادو هما المارياجات اللي وريت. دابا غنكمل لكم. كاين هذا، شوفوا كنبغي نلبس mariage بوحدو في اليد باش يبان. كاين هذا اللي كيجي بحال هكا، فحال قريب من 3D، واعر هذا غزال حتى هو هكا ovale، عنده الحجيره ovale، غزال زوين عاطي العين. بالنسبة لهذا mariage غزال واعر، الثمن ديالو 3300 درهم اللي هي 66000 ريال، 66000 ريال كتاخدي mariage غزال تقدري تلبسيه ديما، هذا ما عندك مناش تخافي، شي حاجة الصح والعمل. البنات اي حاجة وريتها لكم كتكون على ضمانتي الصح والعمل. وغنوري لكم هذا غزال واعر، هذا غيبان لكم قريب من هذا ياك، غير قريب لي ولكن راه ماشي هو وماشي بحالو، واعر هذا. شوفوا حتى هذا mariage كيبان هماوي وزوين وعاطي العين، شي حاجة اللي غزاله وزوينه وعاطي العين. هداية هداية وعليكم السلام حبيبتي. شوفوا البنات هذا mariage غزال، هذا كيهضر على راسو، شي حاجة اللي غزاله زوين، خدمة متقونه البنات. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي ال mariage كيفاش داير. نسيت. البنات بارطاجيو ليا ال live، ما تبخلوش عليا من ال partage. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 80 00 49 77. المحل ديالنا كاين في مدينة 16 وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور. عزيزه épingler لي النمرة عافاك ديال كوثر. واه بالنسبة لهذا الثمن ديالو 4100 درهم اللي هي 82000 ريال، 82000 ريال. كتلبسي mariage غزال. اختي جاوبيني شحال ال corniche؟ شنو ال corniche؟ خريشات بغيتي تقولي لي ال gourmette؟ ما عرفتش بغيتي تقولي لي السعديه جاتين، ما عرفتش اختي. واش داك الكلاش صحيح؟ ممكن توريه ليا مزيان. شوفي حبيبتي صحيح la bague صحيح، ولكن ضروري المحافظه. mais هو راه شي حاجة اللي غزاله وديال ديما واعر. لا هو راه هاد ال cordon main ديالو شي حاجة اللي زوينة وعاطيه العين. شوفوا لي شوفوا لي راه غزال الخاتم، غزال زوين عاطي العين. بالنسبة للثمن ديالو 850 درهم، 800 درهم la bague، la bague 800 درهم، وال cordon main الثمن ديالو 850 درهم. واعرين البنات. ندوزو لحاجة اخرى، غنوري لكم البنات واحد ال bracelet. شوفوا البنات ديروا screen لهاد الحلقات حيت غنحيدو. الثمن ديالهم 1300 درهم، 1300 درهم. واعرين البنات. الواتساب ديالنا ها هو épinglé 06 80 00 49 77. دوزو عندنا الواتساب، اي حاجة بغيتوها غديروا screen ودوزو عندنا الواتساب. بالنسبة لهاد الحلقات الثمن ديالهم 1300 درهم البنات. غنحيدهم دابا حيت غنلبس واحد، غنحيدها وحده وتبقى وحده ماشي مشكل. غنلبس لكم واحد الحلقات وحدين اخرين. يا الله البنات غنلبس لكم واحد ال crayon اللي زوينين غلاض البنات، مفتولين فنين. ما عرفتش واش سديتهم ولا لا، ما نعرفش نسد الحلقات لراسي. والله ما عرفتش واش سديتهم ولا لا، انا بحال هكا دايرة واحد الانسانة مفافيه. البنات غنلبس لكم واحد ال bracelet ديال الشهده واعر. شوفوا ليا خدمة غزاله، خدمة مدوبله متقونه البنات. هذا عجبني، انا نلبس لكم bracelet واحد. هذا bracelet البنات اللي كيجي الصح والعمل. اختي واش ذهب؟ مريم حبيبتي ذهب 18 carats فحال اللي كاين في المغرب كامل. بالنسبة لهذا bracelet البنات ديال الشهده اللي كيجي هكا غليظ صح والعمل. شوفوا لي اللبسه ديالو شحال غزاله وزوين وعاطي العين. بالنسبة للثمن ديالو، الثمن ديالو 9700 درهم، 9700 درهم. شي حاجة اللي غزاله زوين عاطي العين، اللبسه ديالو غزاله البنات. البنات نسيت ما وريتش لكم واحد ال mariage واحد اخر تفلت ليا. شوفوا كاين هذا حتى هو واعر، حتى هذا واعر. شوفوا واعر قلوي، هذا غزال زوين عاطي العين هماوي. الثمن ديالو 3900 درهم اللي هي 78000 ريال. واعر البنات. شوفوا لي اللبسه ديالو شحال غزاله. المهم ما تديوش عليا كنلبس لكم ال mariage في السبع الاخر حيت صبيعاتي صغار. شوف الثمن ديالو 3900 درهم، 78000 ريال ياك. قولي لي عافاك فين كتصايبي حجبانك؟ عجبوني. واش microblading؟ ماريا سيلين يا حبيبتي هادو غير حجبان عاديين، كندير ليهم مرة تنصبغهم، مرة كندير قلم على حسب الكانه ديالي. اليوم دايرة غير قلم صافي، والتقطع كنقطعهم في صالون عادي. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 3900 درهم. نكمل لكم ال bracelet ديال الشهده البنات الثمن ديالو 7900 درهم. غنوري لكم البنات دابا البلدي، bracelet بلدي مع واحد الخاتم بلدي، شي حاجة اللي واعرة. شوفوا لي البنات ال bracelet كيفاش داير غزال، كيهضر على راسو، خدمة بلديه مخرمة متقونه واعر غزال زوين عاطي الليل. وكاين حتى la bague البنات، شوفوا لي البنات la bague شحال زوين حتى هو خدمة غزاله متقونه، شي حاجة اللي زوينة وعاطيه الليل. البنات انا عندي واحد السلسلة هي فيها التعالق ياك، واعرة واعرة البنات اللي كيسولوا على شي تعليقه تكون عاطيه العين. كاينه سلسلة ولكن راه واعرة هاد السلسلة، انا غنلبسها لكم. شوفوا بالنسبة لهادي نباله بلديه، شوفوا لي اللبسه ديالها شحال كتجي غزاله رائعة. bague بلدي حتى هو غزال زوين، شوفوا خدمة متقونه البنات واعر. بغيت توريني خاتم اخر ديال ال mariage، نسيتي راه هو هذا اللي نسيت. الثمن ديالو 3900 درهم هذا ياك، وهذا غير سوليتير ماشي كاين. هذا غزيول هذا واعر. كانت شي وحده الا كانت زعما في الخطوبة كدير هكا سوليتير بوحدو، اولا مورا الزواج كتبقى لابسه غير هذا هكا بوحدو، زوين حتى هو غزال. الحجرة ديالو ovale واعرين، هاد الحجرة ال ovale عجباتني. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 1500 درهم، 1500 درهم. خليوني نكمل الهضرة على النباله راه غنسى. بالنسبة لهذه قلت لكم النباله غزاله مخرمة فنه، خدمتها متقونه، ال finition ما نهضروش عليها. كاين حتى la bague البنات واعر. بالنسبة la bague الثمن ديالو 3800 درهم، 3800 درهم. والنباله الثمن ديالها 15100 درهم، اللي هي 100 مليون و100 و 100 مليون و100 الف و2000 ريال. المهم بحال هكا 5100 درهم هي ديك 1100 و2000 ما عرفتش البنات 15100 درهم. نري ما يمكنش الدرهم تلفاتني والله. 15100 درهم البنات واعر. 102 مليون و102 نكمل لكم البنات. بالنسبة قلت لكم نباله، اي حاجة عجباتكم البنات كديروا screen وكدوزوا عندنا الواتساب ديالنا. بالنسبة للواتساب ديالنا راه هو épinglé تحت 06 80 00 49 77. كدوزوا عندنا الواتساب اولا كدوزوا عندنا الميسنجر ديال هاد la page اللي انا دايرة منها live، اولا كدوزوا عندنا الانستغرام ديالنا فين ما ارتحيتوا. مرحبا بكم البنات والف الف مرحبا. الحلقات اللي انا لابسه لبست لكم حلقات بصح هما هادو عن قرب، شوفوا واعرين مفتولين غلاض فنين هاد الحلقات هادو. الثمن ديالهم 3100 درهم اللي هي 62000 ريال. شي حاجة اللي زوينة وغزاله وعاطيه للعين. شوفوا واعرين البنات هاد الحلقات فني فني فني. البنات شوفوا واعرين هاد الحلقات غزالين. الثمن ديالهم 3100 درهم اللي هي 62000 ريال. البنات ما تديوش عليا، كنحس براسي ماشي هي، كنتلف اليوم، كنتلف بحال اول مرة ندير live. نكمل لكم البنات فين وصلت. بغيت نوري لكم البنات واحد السلسلة واعرة. شوفوا البنات هاد السلسلة هادي سلسلة غزاله وزوينه وعاطيه البنات. هاد السلسلة ما يمكنش، بغيت نلبسها في الصراحة، غنلبسها لكم البنات باش هكا تشوفوها مزيان. زينب حبيبتي هذيك راه هضره الا في المغرب ما كايناش هاد الهضرة، ما عرفناش علاش دايرين لينا هاد الحالة والله. البنات بالنسبة لل sautoir الثمن ديالو 4800 درهم، 4800 درهم اللي هي 96000 ريال. هذا 96000 ريال، ولكن راه خدمة غزاله. شوفوا لي البنات design واعر غزال. السنيسله ديالو ال Chopard كيجي هكا طويل. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو شي حاجة طويلة اللبسه ديالو واعرة البنات. غنحيد ال sautoir البنات حيت غنوري لكم هذه اللي انا لابسه دابا، هاد الفنه. البنات شوفوا هذه سلسلة كيجيو فيها واحد 3 ديال التعالق. شوفوا 3 ديال التعليقات البنات اللي كيجيو هكا غزالين زوينين عاطين العين. شوفوا لي اللبسه ديالهم شحال فنه واعرة هاد السلسلة، سلسلة هماويه الصراحة اللي كيبغيو هكا داكشي chargé وثقيل شوية، هادي واعرة. بالنسبة للثمن ديالها البنات 14900 درهم، 14900 درهم. شي حاجة اللي غزاله وزوينه وعاطيه العين، بحال 1,098,000، 1,098,000. شي حاجة اللي غزاله وزوينه والله فنه هاد السلسلة البنات، خدمتها واعرة الصح والعمل. واش انا لبستها مقلوبة؟ لا ما مقلوباش، بلاش. شوفوا لي التعليقات البنات عن قرب، واعرين غزالين، شي حاجة اللي غزاله زوينة. Bracelet الشهده صحيح حبيبتي، هاد ال bracelet ديال الشهده اللي انا لابسه صح والعمل، صح والعمل ومضوبل، الخدمة ديالو واعرة، شي حاجة ما نتذاكروش عليها. البنات كنوري لكم شي حاجة اللي صح والعمل على ضمانتي. غنوري لكم بنات سنيسله كلاش، هذه واعرة كتعجبني. شوفوا السنيسله ديالها واعرة غزاله، كتسدي في العوينة اللي بغيتي على حسب العنيق ديالك. بالنسبة لهذه الثمن ديالها 3800 درهم، شي حاجة اللي غزاله وزوينه اللي الثمن 3800 درهم اللي هي 76000 ريال، شي حاجة اللي زوينة عاطيه الليل. البنات ديروا screen، اي حاجة عجباتكم ديروا screen ودوزوا عندنا الواتساب ديالنا. بالنسبة للواتساب ديالنا 06 80 00 49 77. المحل ديالنا كاين في مدينة 16 وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور، فين ما كنتي في المغرب. بريستاج طالبي سلام داير مريم، ما مبقاش كطلع ليا notification live. بيستاج طالبي خاصك تحيدي هذيك j'aime اللي دايرة la page وتعاودي ترجيها بحال كديري ال mise à jour. اسماء حبيبتي وقيلا سولتيني على السرتله، انا ما حاطاش سريتلات الصراحة، ما عنديش، عندي غير براسليات، ولكن اي بغيتي سريتله دوزي، كاينين عندنا موجودين عندنا موجودين عندنا سراتل، غير دوزي عندنا الواتساب ديالنا وما يكون غير خاطرك. الواتساب ديالنا راه هو 0680 00 49 77. الثمن ال bracelet الشهده، بالنسبة لهاد ال bracelet ديال الشهده الثمن ديالو 7900 درهم، 7900 درهم. عافاك اختي بغيت طاقم بلدي ديال الزواج، طاقم بلدي ديال الزواج صراحة ما موجداش عندي شي حاجة اللي خفيفة، دوزو عندنا الواتساب باش هكا تصيفط لك البنت داكشي بلدي وداكشي ديال الزواج اللي بغيتي. الثمن ديال ال bracelet الشهده يلا قلت لكم البنات 9700 درهم، الشهده 9700 درهم. البنات اي وحده ما كنشوفش التعليق ديالها وما كنجاوبهاش دوز عندنا الواتساب، حيت انا صعيب عليا نقرا كاع التعاليق. دوزو عندنا الواتساب راه ما يكون غير خاطركم. واتساب ديالنا 06 80 00 49 77. يا كدوزي الواتساب، يا كدوزي الميسنجر ديال هاد la page اللي انا دايرة منها live، يا كدوزي عندنا الانستغرام. فين ما ارتاحيتو مرحبا بكم. Bracelet الشهادة 9700 درهم، 9700 درهم. كمل لكم البنات. بالنسبة لهذه الثمن ديالها 3800 درهم، اللي بغاتها دير screen ودوز عندنا الواتساب ديالنا ما يكون غير خاطرها. مرحبا بكم البنات كاملين من طنجه حتى للقويره. شوفي سهام، سهام نكمل لكم البنات. غنوري لكم دابا واحد السنيسله واعرة كتجي simple غزال. البنات انا اي حاجة simple كتعجبني. شوفوا البنات une fois غنسالي ال live غندير ستوريات، هادشي كامل اللي كتشوفوه دابا هنا غنديرو في ستوريات. بغيت نلبس شي حاجة اخرى في هاد الايد الصراحة، كنت غنلبس هذا، لا ماشي هذا، غنلبس هذا. شوفوا هذه سنيسله اللي كتجي simple، شي حاجة زوينة البنات، البيسه ديالها غزاله عاطيه العين. شوفوا ليا هذه كتجي هكا دايرة على العنق، كتكون taille standard، كتجي هكا دايرة على العنق، واعرة في البيسه، شي حاجة اللي غزاله وزوينه. الثمن ديالها 3100 درهم، الثمن ديالها 3100 درهم، شي حاجة اللي فنه البنات. عجباتكم ديروا screen ودوزوا عندنا الواتساب ديالنا راه ما يكون غير خاطركم. بالنسبة للمحل ديالنا راه كاين في مدينة 16 وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور، فين ما كنتي في المغرب كتواصلك la commande ديالك، ما عليك غير تواصلي معنا وحنا كنتكلفوا بالباقي. انا ديما مضاربة مع شعري، ديما مضاربة مع صافي. قلت لكم البنات الثمن ديالها 3100 درهم. غنوري لكم سنيسله واحدة اخرى واعرة. شوفوا هذه كتجي هكا نجيمه، شي حاجة اللي كتجي زويونه في العنيق، شي حاجة ديال ديما غزاله البنات. البيسه ديالها فن فن، البيسه ديالها واعرة. شوفوا ليا نجيمه هكا راها مسيرتيه بالحجره البنات، بلاتي نبين لكم عنقود. هذه نجيمه مسيرتيه بالحجر، ما كتبانش، ما غتبانش ليكم، ما عرفتش علاش. كنتمنى تكون كتبان لكم. الثمن ديالها 1500 درهم، هذه taille standard، الثمن ديالها 1500 درهم. واعرة البنات، غزاله صراحة والله حتى غزاله. اصلا البنات اي حاجة كنوريها لكم واعرة، حيت كنختارها لكم انا بذوقي انا. بارطاجيو ليا ال live البنات، بارطاجيو ليا ال live. خشي الثمن اللي في عنقك. بالنسبة لهذا ال choker كيجي لاصق على العنيق، الثمن ديالو 1200 درهم. هادي سنيسله ديال الخريشات واعرة، شي حاجة ديال ديما، بلاتي نقادها. هادي سنيسله ديال الخريشات، شي حاجة ديال ديما، الثمن ديالها 1100 درهم. هادي 1100 درهم. وهادي لاله مولاتي سلسلة واعرة، شي حاجة غزاله هماويه البنات. هادي الثمن ديالها 14900 درهم، غزاله. نكمل ليكم البنات، نكمل ليكم. فين غندوزو دابا؟ غادي ندوزو لواحد السلسلة، واحد الرادكو البنات، راه ما يمكنش. اختي ورينا الطريقة اللي كيتلبس بها الخاتم ال mariage، واش الحاجب هو الاول ولا العين؟ المهم سميتك خديجة امكا. انا داكشي اللي كنعرف، انا باقا ما تزوجتش باش نعرف. على حد معرفتي انا كيتلبس دابا. هذا هو شنو هذا؟ العين، هذه العين، هذه العين. المهم علينا، الا كانت هذه العين راه هي كتجي هنا. المهم اي حجره في la bague كتجي هنايا قريبه هنا، فهمتيني ياك؟ المهم كتجي بحال هكا، اللبيسه ديالو كتجي بحال هكا. بلاتي نوريك شي واحد كيجي قدي عاوتاني. ها انت شوفي، شوف هادي، هذا هو هذا هو السوليتير، هذا هو السوليتير كيجي بحال هكا عاوتاني بحال هكا. شتي هادشي اللي قالوا لي المزوجين، انا راه ما نعرفش. مرحبا بك ناديه، مرحبا بك بلا عس، مرحبا. هكا قالوا هكا. المهم هادشي اللي هذا واحد معرفتي والله اعلم. وراه بصراحة واقيلا ما كيجيش اصلا في اللبسه بحال هكا، ما كيجيش زوين اصلا، يمكن هكا كيجي حسن. واقيلا ديال اللبسه ديالو الصحيحة، وكلشي كيقول هاد الطريقة وكلشي كيلبس بهاد الطريقة. المهم انا ما حدي ذهيبيه وخدامه مع ذهيبيات، راه هادي اللبسه الصحيحة. البنات خليونا من ال mariage، نوريكم واحد الرادكو واعرة. شوفوا شوفوا صراحة البنات، هادي بغيت نلبسها. شوفوا شوفوا هادي غنلبسها، هادي ما يمكنش ندوزها هكا زعما ندوزها بردا وسلاما، لا هادي غنلبسها، عجبتني. هادي ما يمكنش ندوزها هكاك، non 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 non. صحيح ناديه، صحيح ياك. ايوا صافي راه هكا كيتلبس بحال هكا بهاد الطريقة اللي انا لابساها. البنات شي وحده تجي تحل لي السلسلة. اسماء اسماء اسماء، ديري لي الحلقة. البنات غنلبس لكم هيد. شوفوا السداده ديالها راه كاينه فيها هنايا في القدام، في هاد اللعيبة اللي القدام زعما. عافاك سدي ليا هادي، ما عرفتش كيفاش طق. قولوا نقصوا شوية الهضرة غير هادي. واعرة واعرة البنات، ما يمكنش البنات، لا ما يمكنش. بلاش نهزو هاد الشوك، لا ما يمكنش البنات، غتاكل مني حيطة. اوف البنات والله حتى واعرة هاد السلسلة، ما يمكنش ما يمكنش. سمحوا لي البنات نقاد شعري، راه بحال طغى عليا شوية ما بغاش يتقاد. كي جاتك واعرة؟ الله يحفظك اختي سيهان. سيهان راه مزابيه، تحية للناس مزاب من هاد المنبر، تحية للناس مزاب فين ما كانوا. حيت صاحبتي مزابيه انا. المهم البنات شوف، واعرة واعرة غزاله زوينة عاطيه العين. رادكو هادي رادكو moderne، باش ما يتقلقوش عليا صحاباتي، حيت حتى تحياتي صحاباتي سطاشيات اللي كاينين هنا. سيري دابا تجبدي لي الصداع. شوفوا كلشي دار عليا انا. امينه شكرا لك حبيبتي، الله يسر للجميع. شوفوا انا اللي شعلتي لي هاد الكليب حيت هات. شوفوا هادي راه coupe moderne واعره. عرفتوا البنات هادي راه ميمكنش، راه عرفتوا ثقيلة ووازنه والصح والعمل. ما عرفتش شنو هي الصهد ولا البرد. شوفوا انت عاش عليها وصافي. شوفوا هادي الثمن ديالها 41200، 41200 اللي هي 4,104,000، 41200 ياك، 41200 هي هذيك 4,104,000. واعرة غزاله، ولكن راه تستاهل البنات والله حتى تستاهل. واعرة هذه، اللي عجباتها اللي عجباتو يدير ليها screen ويدوز عندنا الواتساب ديالنا. الواتساب ديالنا راه 0680 00 49 77، 0680 00 49 77. بالنسبة للمحل ديالنا راه كاين في مدينة 16، وكنديروا التوصيل في المغرب كامل فابور. فين ما كنتو في المغرب كتوصلك la commande ديالك. كمل لكم البنات، غنبقى لابسه هاد البوكونسه هادي وغنكمل لكم. انا ما عرفتش ماشي مشكل، راه هادي déjà اختي. انا محل انت دابا في 16 نهاد افخار عبدو زعكور احسن خاله في العالم. نخليلي وليدي انا الزين ديالي، الزين ديال خالته، الله يحفظك ليا. شوفوا دابا غنوريكم واحد l'ensemble واعر، هذا ديال الكلاش، شي حاجة اللي خفيفة وديال ديما. هي 4,024,000. واقيلا بصح 41200. بصح هي 4,024,000. كاين انا علاش سيسي بصح. 4,024,000 بصح عندك الصح. ما عرفتش شكون البنت اللي كتبات لي جهاد بال، جيتي معطلة ريتا. شكرا لكم كاملين البنات. نكمل لكم خاتم البنانه. فاتي ما عرفتش واش على شي وحده تقول لي انا لابسه، انا ما عنديش شي خاتم بنانه هنايا البنات. هذا ensemble ديال ال classe، شي حاجة ديال ديما. شوفوا انا ملي كنعاشر الدرهم ما خلاتني مابقيتش كنعرف الريال، كنعرف بالدرهم. كنحاول نقنع راسي راه كنعرف بالريال، ولكن ضروري كنغلط شي حاجة. شكرا لك حبيبي جهاد بيل. 4,024,000 اختي نواعم بصح انا غالطه. 4,024,000 هي هذه. نكمل لكم بالنسبة لهذا ensemble ديال ال classe واعر غزال، شي حاجة ديال ديما. الخاتم ديالو راه هو هذا اللي انا لابسه هنايا. بالنسبة l'ensemble الثمن ديالو كامل مكمول 5200 درهم اللي هي 104,000 ريال. 5200 درهم، شي حاجة اللي غزاله وزوينه. شوفوا بالنسبة للسنيسله بالتعليقه كتجي واعرة بوحدها، حتى هي في البسه اي حاجة بغيتوها بوحدها كتقدروا تاخذوها. بالنسبة للسنيسله بالتعليقه الثمن ديالها 1300 درهم، الحلقات الثمن ديالهم 1600 درهم، la bague 800 درهم، وال gourmette الثمن ديالها 2100 درهم. شي حاجة اللي غزاله وزوينه. اختي ثمن حلقات الفروج فاطمة حبيبتي ما كاينينش عندي حاليا. بالنسبة للسنيسله 2100 درهم، ال gourmette 2100 درهم. عرفتوا هاد ال live انا التالفه. ال gourmette 2100 درهم، 2100 درهم ال gourmette. السلسلة بالتعليقه 1300 درهم، الحلقات 1600 درهم، و la bague 800 درهم. ما عرفتش مالي، لا حول. غندوز لواحد انا live عيط لسيهام. غادي ندوزو لهاد l'ensemble هذا ديال ال royal واعر. بالنسبة لهاد l'ensemble البنات ديال ال royal هذا واعر، شي حاجة كيجي هكا خفيفة غزال زوين عاطي العين. شوفوا ليا التعليقه من اللور كيفاش كتجي، شي حاجة اللي غزاله فيه الحلقات والسنيسه و la bague. الثمن ديالو كامل مكمول 8600 درهم، سنيسله بالتعليقه 3600 درهم، الحلقات 3200 درهم، و la bague 2600 درهم، la bague 2600 درهم، الحلقات 3200 درهم، وسنيسله بالتعليقه 3600. ما عرفتش مالي. عبدو شكرا لك وليدي انا حبيبي. البنات دابا غادي ندوزو للرادكو. البنات اللي كيسولوني على الرادكو من قبيلة، الرادكو شوفوا البنات انا الرادكو كنبغي نختم بها ما عرفتش علاش. شوفوا عندي دابا الرادكو بالنسبة لهاد الاولى هذه فيها 8 غرام فاصلة 64، الثمن ديالها 8200 درهم. وكاينه هاد بلاتي البنات باش يبانوا مزيان. بالنسبة لهاد الاولى فيها 8.64، الثمن ديالها 8200 درهم. وهاد الثانية هذه اللي فيها 10 غرام فاصلة 70، الثمن ديالها 10000 درهم. وهاد الثالثة اللي فيها 11 غرام فاصلة 79، الثمن ديالها 11000 درهم. وهاد الرابعة هذه اللي فيها 14 غرام فاصلة 92، الثمن ديالها 13900 درهم. واخيرا كاينه هذه اللي فيها 16 غرام فاصلة 22، الثمن ديالها 15000 درهم. غنعاود معكم البنات. بالنسبة لهاد الاولى 8 غرام فيها 8 غرام فاصلة 64، الثمن ديالها 8200 درهم. وهاد الثانية اللي فيها 10 غرام فاصلة 70، الثمن ديالها 10000 درهم. وهاد الثالثة اللي فيها 11 غرام فاصلة 79، الثمن ديالها 11000 درهم. وهاد الرابعة اللي فيها 14 غرام فاصلة 92، الثمن ديالها 13900 درهم. واخيرا كاينه هذه اللي فيها 16 غرام فاصلة 22، الثمن ديالها 15000 درهم. البنات اي حاجة عجباتكم كدوزوا عندنا الواتساب ديالنا، كديروا screen اي حاجة عجباتكم وكدوزوا عندنا الواتساب، ما يكون غير خاطركم. الواتساب ديالنا 06 80 00 49 77، كدوزي عندنا واتساب اولا ميسنجر ديال هاد la page اللي انا دايرة منها live، اولا كدوزي عندنا الانستغرام فين ما ارتاحيتو. بالنسبة لهادو ديك البرا اللي كيبغيو كريميطه بالخاتم واعرين غزالين، التعليقه السلسلة ديالها Chopard كتسدي في العوينة اللي بغيتي. شوفوا لي شحال كيجيو غزالين، الثمن ديالهم هنا تقدر تجيب لك حبيبتي، غير دوزي الواتساب وديك الساعة البنت غتقولي ليها انت عندي 7000 درهم شنو تجيب لي وهي غتجيب لك. بالنسبة لهاد ديك البرا هادو الثمن ديالهم الخاتم الثمن ديالو 1600 درهم، وهاد ال gourmette الثمن ديالها 2600 درهم. كيجيو واعرين في البيسه مع بعضياتهم، فحال هادو ديال ال clou حتى هما غزالين. الحمد لله البنات كان هذا هو اخر live، ما سخيتش بكم البنات، كان هذا هو اخر live، ما سخيتش بكم البنات. تسناوني في ال live ماجي ان شاء الله السيمانة الجاية الاثنين الجاي. تهلاو في راسكم ومرحبا بكم في كل live البنات.